بسمة لايف صوت الجهاد. دونك اليوم كالعادة مع منى ومعنا ضيف جديد. ضيفتنا اليوم سعيدة جدا باستقبالها، ضيفتنا من الضيوف أو من اللي حاضرين والمخرجين اللي كانوا أخذوا جوائز في الجي سي سي. سعيدة جدا باستقبال مدام ندى المازني حفيظ، المخرجة السينمائية. بونجور ندى. بونجور منى. فيليسيتاسيون. عايشك، ميرسي بوكو. مرحبا بك. فيلم الظل، الفيلم الوثائقي الطويل التونسي اللي كان تحصل على التانيث البرونزي في أيام قرطاج السينمائية. تفاصيل باش نحكيو أكيد من بعد معاك ندى، لكن قبل هذايا نشاهدوا التقرير. اختتام الدورة 28 لأيام قرطاج السينمائية كان نهار السبت 11 نوفمبر، وكيف العادة الأجواء كانت كبيرة ومتميزة داخل وخارج المسرح البلدي. تونس كانت مشاركة ب10 أفلام من بين 51 وتحصلت على 9 جوائز بمشاركتها في 4 مسابقات. وبالنسبة لفيلم ندى المازني حفيظ في الظل، فهو تحصل على جائزة التانيث البرونزي في المسابقة الرسمية للأفلام الوثائقية الطويلة. الفيلم ياسر طيارة، سي ان ميساج كي دوا اتر روسو، الناس الكل لازم تتفرج فيه. أنا عجبني ياسر على خاطر بون إلي أوزي. فيلم في الظل تناول سوجي تابو وهو المثلية الجنسية، فنلقاو المخرجة عاشت أيامات مع مجموعة من الشباب المثليين، غاصت في حياتهم ومعاناتهم وقدمتها كيف ما هي، الأمر اللي خلاها تتحصل على جائزة في أيام قرطاج السينمائية. فوالا فيلم في الظل اللي كان موجود في ايام قرطاج السينمائيه هو بري خذا في تونس صحيح، لكن كان مش اول بري خذا بري دو جوري في فيستيفال المكسيك في امستردام. خلينا نحكيو على مشاركتك في تونس. ساعه تخيلت اللي هو باش يكون موجود وتخيلت انه باش ياخذ التانيث البرونزي ولا في الحقيقه؟ هو ايش نقول لك، عملناه اول حاجه عمرنا ما كنا نخمم باش نخرجوا في تونس. يعني même moi j'étais surprise que le festival il a eu le courage de le prendre et de le mettre في sélection officielle في الكومبيتيسيون. Donc pour moi c'est déjà quelque chose. عرفت اللي تعمل حاجه c'est une surprise pour toute l'équipe. عارف حتى كي العباد كي الكاست كانت معايا في البلاتو في الدوكيومنتير وكل كنا نصوروا كل يعني اسمع vas-y dis ce que tu as envie de dire. ماهوش باش تعدى malheureusement في تونس alors que le message il est très fort pour les parents tunisiens. فهمت؟ donc oui c'est une surprise, c'est حاجه يمكن باش تقعد في التاريخ التونسي. le fait que يعني un sujet aussi tabou يتعرض وياخذ ان بري. انا سمعت في ليزانترفيو حتى يقولوا لك الصحفيين يقول لك راهو بريفيو راهو يتوقعوا انه يكون ياخذ حتى تانيث ذهب، انت تقول زعما دون جو بونس با ان شاء الله. دونك كان متوقع اللي انت كنت ديجا متفاجئ انه يشارك او حتى باش ياخذ جائزه. باش نكمل معاك مختلف الاسئله، نمشي معاك رانيا تو. فيت بعد ما توج الفيلم نتاعك بالجائزه البرونزيه ما خفتش من البوليميك اللي باش تصير؟ ما خفتش من الرياكسيون تاع التوانسه، من البوليميك الكبيره اللي باش تصير لك بعد التتويج هذايا؟ شو انا ما نخافش برشا، راهو انا يسميني كاميكاز دونك ما نخافش. يعني كي نعمل حاجه نبدا تيلمون كونفانكو بها. دونك نو جي فريمون يمكن لو برودكتور il est plus méfiant que l'Amina. Quand je l'ai fait le documentaire, c'était vraiment mon côté humain خرج أكثر من المخرجة ولا حد شيء ولا حاجة أخرى. فهمت؟ donc non j'ai pas eu peur la vérité. j'étais convaincue اللي باش توصل بأي طريقة أخرى للعباد que ce soit في تونس ولا البرا وكل. tellement on a vécu des moments très intenses. ريت لي مومون الكل اللي هما يبكيو فيهم ولا هما متأثرين، احنا الكلنا كنا نبكيو. لي مومون اللي يضربوا، لي مومون اللي العباد فينا. راهو اسمع عشت حاجات قويين برشا. اللي يمشي يتفرج باش يحسهم اللي فما حاجه، يعني فما يا ان تروك يا ان تروك كي هكا تري بروفون دون لو دوكيومونتير. فهمت؟ خلينا نحكي فما لسان زاد اوزي اللي بوتيتر في مجتمعنا العربي وفي تونس اون جينيرال ما نقبلوهمش بالحق. معناها تايو لوداس انك باش تقدم الحكايات هذوما من غير معناها ما تخمم في حتى شيء. شنو العواقب اللي من بعد اللي حتى في لسان اوزي جو بوز لا question si c'était gratuitement ولا vraiment لازم كنت تخدم على دي سين اوزي باسكو شو خاص عليكم تفرجتوا فيه؟ Bien sûr. خاطر نقولوا les scènes osées, j'ai l'impression il y avait une scène déjà osée. J'ai l'impression que c'est les clichés qu'on est habitué de voir dans les films ou dans les documentaires homosexuels. Mais c'est pas des scènes osées. باش نوضحوا للجمهور. C'est pas des scènes osées وين تراو de personnes في الفرح. Non, c'est pas de personnes. Il y avait une scène osée. Bon, هو par rapport à une scène. مش osée بمعنى الكلمة. osée اللي هي توريك كيفاش راجل يتحول لامرأة. هذه هي يعني وحده. باش نوضحوا شوية باش العباد ما
تبداش تقول فما باش نكونوا واضحين. سيتي بور موا اسونسيال باش واحد يعرف كيفاش راجل يتنكر المراه، يعني كيفاش تصير العمليه. سيتي سا سامبلومون. ابري لوتر لا بتيت سيكونس جو كخوا كيل اي بلوتو رومانتيك بارابور ا لا سيكونس. هات مالا نحكيو للعباد اللي ما تفرجتش واللي خذات البريجوجي. خلينا نحكيو على الميساج. نعرف اللي هو ميساج، انت قلت اللي هو ميساج انساني اول حاجه، ميساج لي بارون. شنو حبيت توصل بالفيلم هذا اليوم؟ سي سورتو بارابور ا لا ديبيناليزاسيون دو لوموسيكسواليتي في تونس، اللي هما نراها مش حاجة صالحة للمجتمع، على الأولاد هذوما اللي يتحطوا في الحبس ألوغ هما ما مشيوش لا سرقوا لا حاربوا، يعني نراها ظلم كبير من المجتمع. بارلي دو تيست اللي ديرنييرمون وتعاقب كيف لو تيست دو لا اونت اللي يسميوهم، يعني هذاك تزيد عليه، يعني اللي هو سي با دو تو هيومان. فهمت؟ هذوما عباد يعني ما ظهرليش واحد يختار باش يكون مثلي جنسي، ما ظهرليش واحد باش يختار باش المجتمع يرفضوا ولا والدي يرفضوا، لقى روحه في سيتواسيون اللي هو ظهر لي ما اختارهاش. خاطر on peut pas choisir d'être homosexuel, on peut pas. Je ne pense pas qu'aujourd'hui on choisit d'être homosexuel parce qu'on va choisir le rejet des parents. C'est un truc qui est né en nous, qu'on le découvre à l'adolescence et malheureusement qu'on doit vivre avec, qu'on doit s'accepter comme on est. Donc c'est un message aux parents اللي هما يرميوا ولادهم malheureusement qui يفنوا بهم. Ces jeunes-là sont acculés à l'errance, يلقاو روحهم ساعات في البروستيتيون، في السرقة، ils sont au bord du suicide. Donc فما هذه الحكايات الكل موجودة في الدوكيومنتير. فوالا سي فري، شفنا الوجيعة، فما برشا وجيعة كبيرة في الفيلم. خلينا نحكيو على ندى المازني حفايف ككل. ندى المازني معروف عليك كو ترات دي سوجي تابو. هذا ما كانش من فراغ، انت عشت في السعودية، قلت في السعودية اللي عشته في السعودية خليني نحب نوري الحقيقة ونحكي على سوجي تابو. ومشيت وبديت البحث نتاعك خلينا نقولوا في الإخراج السينمائي، وكانت جل أعمالك حتى في المسلسلات عافيها المنحة هذه. تحب توعي ربما المجتمع العربي، تحب لي سوجي تابو نحكيو فيهم بور تروفي لا سوليسيون كو نعيشوا في المالور. Moi, en tout cas, en tant que réalisatrice, نحب نحط في الأضواء المشاكل اللي يعانيوا منها المجتمع العربي التونسي en général. نحب نحكي عليهم, ça m'intéresse. Je trouve, parce que je trouve, c'est que à travers le cinéma, la culture, l'art, qu'on peut changer les mentalités. Donc pour moi, c'est essentiel الحكاية هذه. نحب نحكي عليهم. Je suis intéressée et non pas pour faire le buzz. خاطر كان حبيت نعمل buzz راني عملته من janvier 2017. يعني الفيلم حضر من janvier 2017 راني خرجته وراني سوقته. alors que le film malheureusement ما نجمش نخرجه اليوم. خاطر c'est un peu risqué pour les personnes qui ont tourné avec moi et c'est la confiance, c'est le point de départ qu'on a eu au début. يعني ماهوش باش يخرج في القاعة السينمائية. معناتها اليوم جوستومون اليوم ندى المازني تختبر في سقف الحرية في تونس. ترى في تونس جديدة عنا وصلنا للحرية أو مازالت برشا خدمة؟ Je نقول لك le fait que le film soit primé وفما هكا ان اير دو ليبرتي. فما حاجه قاعده تصير. فما حتى العباد اللي يمشوا يتفرجوا في الافلام مش كان دولا دو لومبر. فما برشا افلام تحس اللي فما حريه كمان. تحس فما حاجه قاعده تصير. مازالت مش حريه 100%، اما فما حاجه قاعده في تصير هكا. ندى مازلت ناويه باش تبربش شويه الحريه اكيد في الأعمال نتاعك. اكيد نمشي معاك باش يكون باب هذايا باش تعمل اعمال اخرى زاد فيهم دي سوجي تابو اخرين بعد التتويج هذايا. اكيد bien sûr. j'aime bien parler de يعني مش بالمفروض يكونوا على الهوموسيكسواليتي ولا يعني على المرأة بشكل عام. يعني انا او ديبي كي حملت الدوكيومنتير سيتي على باز باش نمشي نصور أمينة فيمان، أمينة كامرا، شنو اللي لازم تعمل اللي عملته قبل. دونك نو جيم بيان بارلي دو لا فام ان جينيرال. أمينة هذه شنو دورها في الكوميونيتي هذيك. يعني برشا عباد تتخيل اللي أمينة فرخة وطايشة وكل. نو أمينة اليفولو. أمينة تكتب اللي برشا عباد ما يعرفوش اللي أمينة قاعدة باش تخرج 3 رومان. فوالا اكزاكتومون. أمينة اللي ان تران ديفولوي وأمينة تسامحت مع روحها. يعني بعد لاكوشمون تاع بنتها تسامحت مع روحها. يعني برشا عباد يقولوا شم جايبه GCC. يعني برشا عباد تخيلوا تمثل اصلا ماهيش راهي قاعده تمثل، راهي في دوكيومنتير. راهو دوكيومنتير ما يجيبوش ممثلين. هذه حاجه لازم نوضحها خاطر برشا قاعدين يسبوا ويعملوا وامينه يعني لازم الا لو دروا اون دوزيام شانس. فهمت؟ جوستومون حبيت نسالك كيفاش كان تعاملك مع امينه السبوعي.
اسكو عملت لها ديريكسيون داكتور والا كانت elle est très spontanée معناها c'était très spontané mais je pense qu'il y a une confiance qui est entre nous. Il y a beaucoup d'amitié. Pour moi, c'est ma petite sœur. يعني نحبها برشا. Je trouve que c'est une jeune fille exceptionnelle, très talentueuse, très intelligente. Voilà, donc c'est quelqu'un qui a beaucoup souffert. يمكن اللي عاشته الكل عاشته وهي صغيرة برشا يعني. توا elle a que 22 ans. يعني من المفروض لا سوسيتي تسامح مش تسب يعني ابخي تو سي اون جون في الكلنا نغلطوا دونك الكلنا عندنا الحق باش وليتي اون فيكتيم ديجا عمرها 4 سنين اكزاكتومون تعرضت للاغتصاب باش نسالك على حاجات في الفيلم حبيت نسالك ثم قطوسه كحله سا سينيفي كوا سا سينيفي توا ندى من برا تتفرج في الفيلم برشا. فما جورناليست قال لي عباره على عرفت عندك ليلى منوبيه وعندك القطوسه الكحله عباره على فما هكا جنون ولا حاجه. C'était pas ça dans le but, c'était plutôt de mettre la présence de la caméra en fait. C'est comme s'il y a un être avec eux qui les observe. فهمت يعني قاعد يتبع فيهم كيما عباره على الكاميرا. Donc c'était ça un peu l'idée. باهي سامبل ليدي ما عملت شويه بوليميك العباد قالوا شنو ترمز القطوسه جوستومون القطوسه الكحله شنو elle est omniprésente, elle est كيما تقول c'est un peu la caméra, c'est un peu moi, c'est un peu l'œil extérieur qui les observe, c'est un peu dans ce sens là. باهي تري بيان نمشي معك راني. دونك ان فيت نحبوا نعرفوا فما اعمال اخرى ان شاء الله بعد الفيلم هذايا. انا في بالي باش تدخل في عمل وفيه ممثلين عرب ما حبيتش تعطي لي ديتاي. ما حبيتش نعطي لي ديتاي مازال بكري مازال بكري. لا عندي دعم من كذا plusieurs fois et là je prépare mon deuxième long métrage de fiction donc ان شاء الله بقدر ربي 2018 نبدا بحاجه جديده. Si je peux parler de ton mari اللي هو mon producteur اللي هو اللي يدعمك برشا يدعمني برشا في برشا اعمال هو كان سر نجاحك او نجاح اعمالك او المسلسلات كانت بفضله هو نعرفوا الدعم ونعرفوا ان ما تحبش تستنى الدعم دونك تبدا حتى بمونتو صغير تم اعمال عملتهم قلنا اكيد تكلفوا برشا ما تم منهم اللي ما تجاوزش 300,000 دينار. راجلك سبب نجاحك سر نجاحك اليوم اكيد هو يعني ما تنجمش نقول لك راجي سبب مش سبب نجاحي. اكيد راجي سبب نجاحي. باش نوضح حاجه ما خاطر عامله بوليميك في الفيسبوك راهو ما خديت حتى دعم من الوزاره. راهو الدوكيومونتير تعمل حتى مليم من الوزاره خاطر برشا قالوا راهو خذيت 600 مليون. يعني انا كي جا عندي 600 مليون نعمل دوكيومونتير مش نعمل فيلم بربي ما نكيزيو. واول حاجه تنجموا تعرفوها فيه دعم ولا ما فيهش تدخلوا على السيت نتاع وزاره الثقافه ولا قبل الفيلم يخرج في جينيريك شكون بدعم وزاره الثقافه. سيتي با لو كا بور سو دوكيومونتير. ان شاء الله حتى في العمل نتاعي اللي جاي ما قضيتش دعم. دونك يعني تشوف الوضعيه في ثم نقطه ما نحبش نتعدى عليها. انت قلت الفيلم في الظل مش باش يكون موجود بعد العرض اللي في الجي سي عليه. Je peux pas en fait pour les personnes qui ont tourné avec moi y compris تاهم الكلهم راهو عندك رامي عياري عندك أيوب مومن عندك عاطف الكلهم سافروا هاجروا قعدت كان ساندرا وأمينة donc surtout pour Sandra je ne peux pas faire ça c'est trop risqué pour elle vit toujours à Tunis donc ça va pas être possible en tout cas pas aujourd'hui. Malheureusement, pas aujourd'hui. Ça va pas être possible pour distribuer les films dans les salles de cinéma. Malheureusement. On est juste pour les protéger. Pour les protéger, surtout pour les protéger. C'est مازالت السوسيتي نتاعنا ماهيش باش قابله. يعني voilà. باهي هذا الفيلم تعرض في تونس كأول دولة عربية تتصور خاطر الجي سي سي ديما يحل البيبان للبلدان الآخرين حتى اللي يبدا عندهم شك في فيلم يتعرض والا لا سورتو اللي فيلم اللي يعملوا بوليميك. احنا في الجي سي سي راهو شاهدنا في الظل اللي ما تخيلناش باش يكون موجود وانت زاده قضية 23 اللي ديجا تم منها تفرجت فيه. من أحلى أفلام تفرجتين في الجي سي سي. من احلى افلام يعني حتى من بعد مشيت المخرج وحكيت معاه وكل من هذاك الفيلم خرجت عرفت ماذا بيا بعد ما خرجت نتفرج فيه j'avais qu'une seule envie d'aller tourner mon prochain film يعني tellement il est très bien fait l'image l'esthétique l'histoire le scénario les acteurs le jeu d'acteurs c'est un film excellent. باهي خلينا نحكيو على الجي سي سي باش نحكيو على جانب وهامش الحريه. انت قلت لي قبيله قعدنا نحكيو شويه في الاوف قلت لي والله ما تخيلش باش يكون موجود في الجي سي سي خفت على الكليما بوليتيك ان بو في جوري الموجودين في التنظيم اللي انت استحسنتوا على عمناو واللي انت كنت حاضره من 2010 تقريبا ديما تحضر في الجي سي وتواكب
مازلت نجم تخاف على نوعيه بعض الافلام اللي تعرض في الجي سي ولا قلت سي بون تيان اليوم وصلنا في تونس نجموا كل الافلام نجموا نشوفوها معروضه في الجي سي وفي السينما التونسيه؟ Je reste très optimiste quand même, vu qu'il y a eu pas mal de films اللي خرجوا يعني من حتى من عامني ولا عندك ماتش لاف اللي خرج نتاع نبيل عيوش وممنوع في المغرب. Donc non, on est toujours assez militant par rapport à la liberté des films اللي يختاروهم في جي سي سي. Donc cette année, c'est vrai que c'était une exception par rapport aux autres. Il y a eu pas mal de films كيما قضية 23 اللي كانت أنا مشيت يعني كانت فما مانيف devant في القدم قاعة العرض وقتها. Exactement. والعباد داخلة وتتفرج ويعني non, je reste très optimiste par rapport au choix et la sélection. إن شاء الله يا ربي. لكن كمان أفلام كيما هذو ما خداوش جوائز. Je crois que c'est plutôt politique qu'autre chose parce que en plus Esma, le film il est tellement fort que c'est pour que tu le compares aux autres films. هو كي تفرج في قضية 23 كل واحد ديجا يخرج من السينما فهم من زاويه معينه اي والفيلم قوي برشا اللي صعيب باش تقارنوا بافلام اخرين يعني اون كومبيتيسيون ياسر باش تقارن الكونتوني ولا باش تقارن ليماج شنو باش تقارن الكونتوني ليماج التمثيل كل شيء يعني فريمون ليتالوناج يعني انا جيتي لا من اول سيكونس عرفت الفيلم اللي ما ابلوي يعني مشيت للمخرج قلت له اسمع الفيلم هذا جو كخوا مترشح لي اوسكار حاجه هكا نورمالمون دونك سي ان فيلم كي très fort. C'est à regarder. En fait, ما تفرجتش في حتى فيلم تونسي آخر؟ سي تفرجت فيلم Le Vent du Nord. تونسي تفرجت توج زاد هو شرش فوالا. تفرجت في أبني المخرجة صفا عرفة اللي حلو برشا ليماج وبالكادر وكل شيء. فما آية زادة ما تفرجتش فيه. اما لي زيكم تاعو حلوين برشا وقعدت في استوديو مع المخرج السوجي عجبني برشا. دونك فما افلام توانسه حلوين زاده كيما ذوما اللي ريتهم اي فوالا كوا. كيفاش ظهرت لك التظاهره سني في جي سي سي؟ كيفاش ظهر لك؟ كنت تقول لك قيم لي التظاهره؟ فوالا قيم لي التظاهره اون جينيرال. شو التظاهره بشكل عام منظمه par rapport aux années précédentes. أما شنو المشكلة اللي ديما في البيتري ديما سي par rapport au billet. هذاك يكشف اللي احنا عندنا ضعف في صالات السينما. ثم بروجي تونس الثقافة اللي باش يكون حاضر في فيفري مارس هذايا شحال 3 سال دو سينما طاقة استيعاب 1700 ديجا سي بيان. معناها النظام نتاع لي سال دو سينما. حاجة أخرى يعني أنا في البروجيكسيون نتاع الفيلم تاعي يافي دي تيكي دي فو تيكي. في فيلم تاعك في الافلام الكل ديجا في برشا افلام في بالي حكينا عليها الظاهره هذه سي فما دي فو تيكي دو كو لا يعني هي ديجا ماهيش منظمه وتزيد بذاك دونك دو كو يوغا انكور بلوس دو بروبليم دونك مش حتى منهم مش حتى من المهرجان يعني زاده من الترافيك اللي قاعد يصير العباد قاعده تخرج في دي فو تيكي فهمت. دونك فما حاجات ا ريفوار سيغتانمون مي فما حاجات اللي حتى الديكور والبريزونطاسيون ولي جورناليست كيفاش محطوطين الحق فما بوكو دو ترافاي فما اميليوراسيون بار énormément d'amélioration. وين باش يدور الفيلم ان شاء الله؟ دونك توا عندي باريس عندي فيستيفال في باريس شيري وعندي فيستيفال سينمات في بروكسل فما سينما اي وعندي فيستيفال في الصين je crois Chine ou festival اخر tellement c'est pas moi qui l'ai donc c'est mon distributeur je crois festival اخر في هولندا. هذا ما في العالم العربي قاعده تستنى. في العالم العربي نتمنى خاطر هو حاجه تمس العالم العربي اكثر من لو ريست دو موند. نتمنى اللي باش تحل ابواب المهرجانات اخرين عربيه خاطر فريمون سا سكو جو سويت. Bon, logiquement, je sais que ça peut aller au Liban, مثلا, Maroc, mais بعد فما برشا بلدان. هو الفيلم هذا طلبوه لي مهرجان دبي عملناه يعني سما ما نعرفش كيفاه. بعث لي ان دي مومبر دي جوري قال لي ممكن قلت له راهو مستحيل راهو ماهوش حاجه نتاع سورتو الخليج. فتفرج فيه عجبه على الاخر قال لي ما ياسر مش نتاع. قلت له راهو سي فري مش نتاع بلدان عربيه وسورتو خليجيه مالوغوزمون. نخلي لك في 30 ثانيه كلمه الختام ندى مازنياح فايد وان شاء الله الفيلم اللي ما تفرج فيه ان شاء الله
يكون حاضر في صالات السينما كمان في المده الجايه في تونس؟ كلمة الختام راهي نادي متفركسش في البوز راهو أنا جو بونس كو مي ميساج كو جو في باسي ان جينيرال في المسلسلات ولا سورتو في الأفلام خاطر عملت مسلسل واحد أبخي هو عمل زاد برنامج ديني نادي. عملت برنامج ديني أول برنامج تاعي نتاع التلفزة اللي هو اسمه اقرأ باسم ربك. دونك فوالا راني مانيش راهو يعني عندي مي برانسيب اي تو دونك non moi je pense en tant qu'artiste voilà je l'ai dit tout à l'heure c'est que c'est juste à travers voilà tout ce qui est artistique qu'on peut changer les mentalités donc je resterai militante par rapport à ça et je ne cherche surtout pas le buzz voilà. Merci beaucoup. هذه كانت ندى المازني حفيظ المخرجة ندى المازني حفيظ على فيلم في الظل اللي كانت تحصل على تانية البرونزي في الجي سي سي. ميرسي اللي كنت حاضرة معنا اليوم. يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة اللي يتفرجوا فينا الكل. نقول باش نسأل ندى حفيظ نقول ندى حفيظ معصبة شوية راهي في لونتين دونك باش نسألها شنو باش يجي. سورتو مع لي كليش وما تعرف أما أنت قلت لي كاميكاز. ميرسي بوكو ندى.